أسدل الستار على صراع المغربي عبد الرزاق حمد الله مهاجم اتحاد جدة ضد ناديه السابق النصر، والذي دام لأكثر من عامين على خلفيه، فسخ عقده في نوفمبر تشرين ثان 2021. وكان النصر قد أعلن فسخ عقد حمد الله لسبب مشروع نتيجة لدخول اللاعب في أزمات عديدة مع الجهازين الفني والإداري ليتقرر رحيله. ومنذ هذه اللحظة بدأ النصر نزاعه القضائي ضد اللاعب من أجل الحصول على قيمة الشرط الجزائي في عقده، والمتمثلة في 20 مليون يورو، ولكن تم تخفيض المبلغ إلى 9,500,000 يورو بحسب ما ذكرته صحيفة الرياضية. في المقابل أصدر الفيفا حكما يقضي بحصول حمد الله على رواتبه المتأخرة مع النصر بجانب المبالغ التي تم خصمها منه أثناء جائحة كورونا. وبعد سلسلة طويلة من النزاع القضائي، أعلن حمد الله أمس الخميس حصوله على جميع حقوقه المالية بعد إثبات اللجان القضائية أن قرار إدارة الأصفر بفسخ عقده غير صحيح. 4 صفعات في 835 يوما. وجه حمد الله 4 صفعات للنصر منذ رحيله عن صفوف الفريق في نوفمبر تشرين ثان 2021 حتى الحصول على مستحقاته في 7 مارس آذار 2024 ليكمل 835 يوما. حمد الله قرر الانضمام لصفوف اتحاد جدة في صفقة انتقال حر خلال يناير كانون ثاني 2022 بعد أقل من شهرين على فسخ عقده مع النصر. ووجه الصفعة الأولى للنصر بتحقيق الفوز عليه في أول مواجهة بين الطرفين بنتيجة 3-0 خلال موسم 2021 إلى 2022، وسجل وقتها هدفا وصنع مثله. أما الصفعة الثانية تتمثل في تحقيق لقب الدوري السعودي خلال الموسم الماضي بعد صراع شرس مع النصر حسمه الاتحاد بفارق 5 نقاط في النهاية. ولم يتوقف عند هذا الحد، حيث تفوق على النصر أيضا خلال الموسم الماضي بالفوز عليه في نصف نهائي كأس السوبر السعودي بنتيجة 3-1. وشهدت هذه المباراة توهج حمد الله الذي سجل هدفا وقاد فريقه لحصد اللقب بالفوز على الفيحاء في النهائي بثنائية دون رد من توقيعه. وبعد التفوق الكبير داخل الملعب، تمكن النجم المغربي من توجيه الصفعة الرابعة للنصر والمتمثلة في الحصول على مستحقاته المتأخرة والبالغة 3,300,000 يورو لينتصر خارج الميدان أيضا. ماذا قدم حمد الله ضد النصر؟ خاض حمد الله 5 مباريات ضد النصر حتى الآن في مختلف المسابقات المحلية، وتمكن من الفوز 3 مرات وتعادل مرة واحدة وخسر مثلها. وسجل النجم المغربي 4 أهداف وقدم تمريرة حاسمة وحصل على 3 إنذارات، وتوج بلقبي الدوري والسوبر على حساب